أخي المستمع الكريم، هذه المرثية بعد المغفور له بإذن الله تعالى الأخ والصديق جميل طه حمدي غلاب الذي وفاه الأجل أثر حادث مروري على خط لحج، وكما هي تعزية للأب الوالد طه حمدي غلاب والابن البار محمد جميل طه غلاب، وكما هي من أخوكم المنشد ربيع غلاب والأخ والصديق محمد علي أحمد الحاج والأخ قيس محمد عطلة غلاب. كتب كلماتها الشاعر الأسيف علي فضل الجلال. تسجيلات أنغام يلي. يا حياة بس يكفينا قد القلب ذايب، ما رأيته قارق للأسف في عذابه، ما اكتفيتي أمانه يا حياة القلايب، كل ليلة وجودت لقلبي قلابه، من يحب شويه واشعد خاسر وخايب، والذي كان يحسب ليش خسر في حسابه، ما بقي للحياة عندي ولا حجم سالب، والحياة أصبحت ما غير إلا كآبة، عندما أصبح جميل طه عن العين طايب، واختفى عن عيون الناس واعلن غيابه، ذات ليل وهو سامر معاه له وراقب، للسفر لا عاد يقطع جواز الإنابة، كان ناوي لعمره نحو مكة وتايب، بعد ما ودعوا أحبابه عزم في ذهابه، عانق أهله وصحبه قال وين أنت ذاهب، قال سافر وارجع وانطلق نحو بابه، يفتح الباب وما أولادها مست بجانب، تسكب الدمع من بعده مثيل السحابة، وانطلق والأجل والموت بعده مراقب، وارسل الله إسرائيل بعده رقابه، واتصل فجر طمان زوجته فرض واجب، قال حسش محمد هكذا في خطابه، كان خايف على ابنه مثل ذي كان حاسب، عند ساعاته قربت وساعة حسابه، جابته زوجته قالت لها الوضع خارب، انتبه يا جميل نفسك فداك الحراب، سير والله معك أين ما انت ساير وذاهب، دعوتي لك وربي منها الاستجابة، بعد ساعات جانا العلم كله شوايب، كل من به سبيع مذهول وعمى صواب، علم جاني وخلى القلب بالنار لاهب، وكل من في جميل الله يعظم مصابه، كان وحده جميل ذي كان بالباص راكب، شله الموت والباقي يقولوا إصابة. في بردين يا تشل الحبايب، تنزع الشخص من أهله في يال القرابة، خمس بعده تعيش العمر وسط المتاعب، طبعاًهن وفارقهن بعزة شبابه، واربعة عادهم قصر
بعد ذي كان فيه راسه مثيل العصابة، والحريق بعد موته داخل القلب ناشب، بعد ما قابعوا أهله وكل الصحابة. شل يا أخي بعصاوتك تعيش المواهب، وارفع التعزية وبكي عيون الربابة، وارفع التعزية وارث لنا خير صاحب، يسمع التعزية منك بداخل ترابه، يسمع التعزية منك بداخل ترابه.